بين تفاصيل هذه الأرض الهادئة تنام ذكريات لا تموت، في صوت المطر حين يلامس التراب، في خرير المياه بين الحقول، في خفقان أجنحة الطيور. كل شيء هنا يهمس بحكايات مضت. هنا كانت البداية، هنا ركضنا حفاة فوق الطرقات المبللة، ضحكنا بلا هم، واحتضنا بساطة الحياة وكأنها كنز لا يفنى. في خضرة الحقول كانت الأحلام تنمو كما الزهر، وفي نظرات أمهاتنا وآبائنا كان الأمان يشع بدون كلمات. كنا نحيا تفاصيل صغيرة، لكنها كانت تبني بداخلنا عالما كاملا من الفرح والطمأنينة. الماشية التي تمر ببطء قرب المنازل، أصوات المآذن تملأ الأفق، ضحكات الصغار، رائحة الخبز الطازج. كل شيء هنا له طعم مختلف، لون مختلف، حياة تنبض بالصدق. أحن لكل صباح كان يبدأ بنداء الأمل بين الحقول، ولكل ليلة كنا نرفع فيه أعيننا إلى سماء صافية مليئة بالنجوم، نحلم بلا حدود. في هذا المكان لم نكن نحتاج للكثير لكي نكون سعداء. كان يكفينا أن نسمع زقزقة العصافير، أن نشم رائحة المطر، أن نرى حقول القمح تلمع تحت الشمس. مرت الأيام وتبدلت الأماكن، لكن رائحة هذه الأرض باقية في قلوبنا، وكل مشهد هنا مهما كان بسيطا يبقى محفورا في الذاكرة، يهمس لنا: عد، هنا كانت حياتك الحقيقية. مهما ابتعدنا تبقى قريتنا، طبيعتنا وأمطارنا وأصواتنا الأولى هي البيت الذي لا يشيخ أبدا في قلوبنا.